القارة القطبية الشمالية طرف الأرض، حيث تندمج المناطق الزمنية ويبدأ خط الطول ويفصل بين الحياة والموت خط رفيع. مخلوقات هذا العالم الهش المهلك رائعة وفريدة من نوعها، إنها جديرة حقا بسمعتها كأساطير العالم الجليدي. القارة القطبية الشمالية منطقة ثلوج لا نهاية لها وبرودة قاتلة. البقاء هنا للأقوى فقط في أشد بقاع الأرض برودة، حتى وهي تصارع للبقاء حية في موطنها القاسي متأقلمة مع ظروف خطيرة يستطيع قلة تحملها. في هذا العالم القاسي كل يوم جديد يجلب معارك جديدة لأجل البقاء. طورت حيوانات القارة القطبية طرقا استثنائية للبقاء حية. الجمال الفتاك للقطب الشمالي. هنا يدور الكوكب حول محوره الخاص، بقعة ضخمة من الجليد تمتد 10 ملايين كيلومتر مربع من روسيا إلى غرينلاند ومن سيبيريا إلى اسكندنافيا. ما زال القطب الشمالي من أكثر بقاع الأرض غموضا وأقلها استكشافا. قوتان جبارتان من قوى الطبيعة نحتتا تضاريسه الوعرة. أولا الأنهار الجليدية العملاقة التي تجري ببطء شاقة طريقها عبر اليابسة ساحقة الصخر الصلب إلى حصى. يتطلب الأمر قرونا لتحفر الأنهار الجليدية طريقها. منسق الأراضي الثاني يحول اليابسة في غضون ثوان، وهو لا يعمل بالصقيع بل بألسنة اللهب والحمم المنصهرة. إنها البراكين. شبه جزيرة كامتشاتكا النائية في روسيا تحمل ندوب ماض عنيف جدا. من 127 بركانا هنا ما زال 22 على الأقل نشطا. تقع كامتشاتكا على ملتقى 3 صفائح تكتونية، وبينما تحتك هذه الصفائح ببعضها تنفجر البراكين فوقها على قشرة الأرض. الحمم والينابيع الحارة تفضح أسرار الهدير في عمق الأرض، وتحول هذه الأرض القطبية إلى عالم من النار والثلج، من البخار الحار والماء. على مدى التاريخ كبرت القارة القطبية وانكمشت متسببة في تغيرات مناخية خطرة. بالرجوع إلى ما قبل 18,000 سنة نكشف اضطراب العصر الجليدي الأخير، زمن زحف فيه القطب الشمالي ليحتوي معظم أوروبا وأمريكا الشمالية وآسيا. يعتقد بعض العلماء أننا ما زلنا نعيش في المراحل المتأخرة لآخر عصر جليدي. في مرحلة ما ستزحف الأنهار الجليدية العملاقة من جديد إلى الأمام. الشتاءات القطبية الطويلة تتسبب في تجمد سطح البحر طوال السنة. تنمو صفائح من المياه المالحة المتجمدة إلى سمك أكثر من 4 أمتار، وتنحت إلى تماثيل دائمة بفعل الرياح والأمواج والتيارات وحركة المد. يدور الجليد الطافي حول القطب الشمالي في اتجاه عقارب الساعة، وأحيانا تصطدم ببعضها مشكلة روابي تعلو حوالي 6 أمتار فوق بقية الجبال الثلجية. مع اقتراب نهاية الشتاء تستريح دبة قطبية قرب عرينها. ما زالت متيبسة ومترنحة من آثار بياتها الشتوي الطويل. لم تأكل منذ 5 أشهر، لكن الفطور صعد للسطح للتو. في الربيع تخرج فقمات الجليد أجسامها من الماء لتلد على الجليد. تعيش مليون فقمة جليد في القطب الشمالي. تحت الثلوج تشق الماء بسرعة هائلة وبرشاقة وسهولة.
لكن خارج الماء تبدو بطيئة وثقيلة. تشكل الدهون والجلد حوالي 60% من وزن الفقمة الصغيرة. عندما تغوص الفقمة يدفع ضغط الماء الهواء العازل المحبوس للخارج، لكن الدهن لا يضغط، وهذا يبقي الفقمة دافئة على اليابسة وفي الماء. تأكل إناث فقمة الجليد القليلة في 12 يوما التي ترضع فيها، وقد تفقد حوالي ثلث من دهون جسمها، نظرا لأن متطلبات الوليد الغذائية تجهد جسدها. تضع الأنثى عادة صغيرا واحدا، فهي لا تستطيع تحمل المزيد، وكلما أسرع الجرو في تكوين طبقته الدهنية الحرارية الخاصة كان أفضل. وليسمن بسرعة فإن حليب الأم له قوام سميك كالمايونيز، ويحتوي على دهون عالية جدا تصل نسبتها 69%. ينتفخ الصغير ويزداد وزنه حوالي 2 كيلوغرامين يوميا، وخلال أسبوعين يتضاعف وزنه 4 مرات. في نهاية مارس تهاجر فقمات الجليد جنوبا للتزاوج ولطرح شعرها، تتجمع بعشرات الآلاف. يزن الصغير الآن أكثر من 30 كيلوغراما، وقريبا سيطرح فراءه الأبيض الزغب وتنمو له طبقة مقاومة للماء. تحدث فقمات الجليد فتحات في الثلج يصل قطرها 90 سنتيمترا، وتستخدمها للدخول إلى البحر وأيضا للتنفس أثناء رحلات الصيد تحت الماء. في موسم التكاثر قد يتشارك حوالي 40 فقمة بوابة الثلج نفسها. تحت هذا الغطاء الجليدي تمتد أرض غامضة مخفية في أعماق المحيط الداكنة. هنا تهوي المنحدرات الصخرية للرف القاري 5 كيلومترات إلى سهل عميق. صحراء بحرية شاسعة تنقسم إلى جزئين بأعجوبة جيولوجية، هي سلسلة مرتفعات جيكل يمتد طولها 1800 كيلومتر. على طول قاع البحر ثمة فجوات مائية تطلق غازات وماء تصل درجات حرارتها إلى 400 درجة مئوية. تزدهر في هذا المزيج المعدني الحار كائنات حية غريبة، إنه عالم مختلف عن السطح المتجمد. عندما تبرز الفقمة الجليدية تجد نفسها وجها لوجه مع أكبر قاتل على اليابسة في العالم. يحتاج الدب القطبي إلى تعويض الوزن الذي خسره خلال البيات الشتوي، لذلك يلتهم أكبر قدر ممكن من دهون الفقمات الغني بالسعرات الحرارية. قد يصل وزن الذكر البالغ 600 كيلوغرام ويعيش 30 سنة، ويستطيع التهام 45 كيلوغراما من اللحم في المرة الواحدة إذا سنحت له الفرصة. على مدى 5 أشهر طويلة كانت الدبة القطبية محتجزة في عرينها الشتوي الثلجي. خلال تلك الفترة لم تأكل أو تشرب. لم تنجح فقط في البقاء بعد هذا الصيام الطويل، بل استطاعت الاحتفاظ بحملها والولادة وإرضاع صغيريها حتى بلوغهما 3 أشهر. أثناء وجودها داخل الوكر تقوم الدببة القطبية بعمل فذ استثنائي. خلال هذه الفترة تستطيع تدوير فضلاتها باستخدام عملية كيميائية حيوية مذهلة تعيد أجسامها بناء اليوريا إلى بروتين وماء. تقود الأنثى عائلتها عبر الأرض المغطاة بالثلوج
وأمامها تمتد أطراف البحر المتجمدة. فيما تتحقق الأم من أمان المكان ينتظر صغيراها في القرب، يتعرفان على روائح وأصوات ومناظر مملكتهما. هذه الأرض القطبية الجرداء قد لا تبدو البيئة البديهية لهذا المفترس الضخم، لكن الدببة القطبية جعلت هذا العالم الثلجي عالمها بفضل مجموعة من التكيفات البدنية. يتألف الفراء من أنابيب جوفاء من الشعر عديم اللون، يعبر الدفء لجلدها الأسود الذي يمتص الحرارة القيمة. بعد بضعة أشهر من التهام الفقمات الغنية بالدهون، يكون الدب 10 سنتيمترات من الدهن العازل تحت جلده. ينعكس ضوء الشمس على فراء الدببة فيبدو لونه أبيضا. يتسرب الدفء الثمين من بقعتين ضعيفتين فقط، أقدامه وأنفه، إنهما نقطة ضعف الدب القطبي، لكن التطور قلل من نقاط ضعفه، لذلك تبدو عيناه وأذناه صغيرة مقارنة بجسمه. الدببة القطبية كفؤة جدا في الاحتفاظ بالحرارة، لدرجة أن حرارتها تعلو في الصيف، حتى إنها تضطر إلى التوقف أحيانا لاستعادة البرودة. عندما يتعلق الأمر بالراحة والدفء، الفراء نعمة للثدييات، لكن بعض المخلوقات تستخدم بدائل ممتازة. إنه الريش. التارميغان الناجي من عصر الجليد وسيد البرودة المغطى بالريش، يمتد معطفه الزغب من نهاية منقاره إلى أطراف مخالبه. ريش التارميغان السميك يمنحه معطفا دافئا، وبذا يفقد الحرارة من موضعين فقط: وجهه وقدميه. تطرح طيور التارميغان ريشها الأبيض النقي الممتزج مع الثلج في الشتاء إلى البني المرقش في الصيف، عندما تظهر بعض رقع اليابسة. في الشتاء يحمي الريش أقدامها ويحول دون غرقه في الثلوج الناعمة. تطول النهارات وتنحسر العواصف الثلجية، وتبدأ النباتات القوية بالظهور جاذبة حيوانا عاشبا ضخما. قطعان من ثيران المسك تتغذى على البراعم الجديدة الطرية. إنها بقايا العصر الجليدي، وقد تعايشت يوما ما مع فيلة الماموث. تمت ثيران المسك بقرابة للماعز والخرفان، وتعيش هنا منذ 12,000 سنة. قرونها الكبيرة الحادة تستطيع حفر الأرض المتجمدة كفأس مثبت على قاعدة عظمية قوية. فيما بعد سيخدم غرضا أكثر إرعابا. الشعر الذي يتدلى إلى الكواحل يشكل تنورة طويلة تحمي الثورة من قسوة الشتاء المرير. ينمو بعض الشعر إلى 60 سنتيمترا، وتحت ستارة الشعر القوي هذه طبقة عازلة من الصوف الدافئ. ثيران المسك هي أكبر وأثقل حيوانات عاشبة في السهل القطبي، وهي تتغذى على العشب والطحالب والنباتات الصغيرة الأخرى المنتشرة في السهل.
تنبش الأرض المتجمدة بحوافرها لكشف النباتات تحت الثلوج. تتغذى على كميات كبيرة وترتحل كيلومترين في اليوم لإشباع شهيتها. فجأة تستشعر الخطر. يهرول الصغار عائدين إلى القطيع، ويتجمع الكبار معا في استراتيجية دفاع غير معهودة. بينما يقترب الدب القطبي تنتظم الثيران الكبيرة قرب بعضها. يواجه الدب جدارا متينا من العضلات والقرون، ووراءه الصغار محميين. لا يمكنه اختراق هذا الجدار أبدا. ننتقل من سيبيريا إلى النرويج، حيث عندما ترتفع درجات الحرارة تبدأ الجبال القطبية بالذوبان والانقسام. تلعب هذه الثلوج دورا حيويا في تنظيم درجة حرارة الأرض، حيث تعكس أكثر من 80% من ضوء الشمس. الحب في الأجواء أو على الأجنحة. تأتي الطيور البحرية من بعد آلاف الكيلومترات للتغازل والتزاوج والتكاثر في القطب الشمالي. خلال فترة وجيزة تمتلئ المياه بالبط البحري والبط طويل الذيل، وهو يتبختر ويتهندم ويرقص. ينضم الجيلموت الأسود إلى الحشد السعيد. فيما تستريح طيور الجيلموت على مكعبات الثلج الضخمة، تعج المياه حولها بالمغازلات والمنافسة المسعورة. في اتجاه الجنوب حيث ذابت الثلوج، يحط المهاجرون من مسافات طويلة على اليابسة للمرة الأولى منذ عدة أشهر. تقضي طيور الأوك الصغيرة معظم السنة في البحار الهائجة، تتغذى على البلانكتون والقشريات الصغيرة وتنام على الماء، لكن في الصيف تطير إلى المرتفعات للتكاثر. تتجمع بالملايين وتبني أعشاشها في عمق شقوق الصخور والحصى الساحلي. وتسكن حشود طيور البفن على الجرف البحري، وتصبح ألوان مناقيرها أكثر توهجا خلال موسم التكاثر لتجذب الشركاء. تعزز الأزواج القديمة روابطها بضرب مناقيرها ببعضها كأنها تتبادل التحية. إنه أول مايو. في أسفل الوادي يجتذب نداء طائر الشنقب الانتباه أخيرا. فور تزاوجهما يرحل الذكر، فيما تحتضن الأنثى البيض وحدها في بقعة على الأرض. لكن آباء طيور أخرى تبقى لمدة أطول. تتخذ طيور الكركي شريكها مدى الحياة.
تضم عائلة الكركي بعض أطول الطيور الطائرة في العالم، حيث يبلغ ارتفاعها 2 متر تقريبا. يوثق الشركاء الجدد علاقتهم برقصة طويلة متقنة، ويفرد الشريكان القديمان أجنحتهما البالغ طولها 2 متر في رقصة ستعزز العلاقة بينهما. ويبدأ بساط من الأزهار النابضة بالحياة بكساء السهل. تجتذب النباتات الوافرة زوارا ذوات رؤوس قوية. الرنة تهاجر 2500 كيلومترا مرتين في العام، وتستطيع قطع 55 كيلومترا في اليوم الواحد. في نهاية الشتاء تصل قطعان بالآلاف إلى السهل القطبي لقضاء الصيف في الرعي. كغيرها من المخلوقات الفريدة في هذا العالم الهش، طورت الرنة أيضا فنا للبقاء يثير الدهشة، فهي تستطيع العيش على غذاء يتألف في معظمه من الأشنة. في عينيها تتحول الأرض الجرداء إلى مأدوبة من الأشنة. كائنان حيان ينموان معا لتكوين الأشنة، هما الفطر والطحلب. الفطر يزود الأشنة بالبنية، بينما يوفر الطحلب الطعام عن طريق البناء الضوئي. تنمو الأشنة بأشكال رائعة، من الأشكال المحارية وذات الحوافي إلى الأشكال الكوبية والحزم الكثيفة. ينمو ما يسمى بطحلب الرنة حوالي 5 مليمترات فقط سنويا، لكن قطيعا مارا من الرنة يستطيع التهام ما نبت في عدة سنوات في غضون ثوان. مع حلول أول يونيو تكون معظم إناث الرنة قد وضع صغارها أثناء هجرتها. تولد الصغار وفيها مسرعات نمو داخلي. يستطيع الصغير اللحاق بأمه بعد ولادته بساعة، وحين يبلغ عمره يوما يستطيع أن يسبق إنسانا. عليه مواكبة البقية، فالقطيع المتقدم لا ينتظر المتباطئين. في هرج القطيع يجب أن تبقى الأم وصغيرها قريبين من بعضهما، حيث تستخدم الأم لغة الجسد وأصوات النخر للتواصل مع صغيرها. كاريبو تعني المجرفة، وهي تشير إلى حوافرها العريضة التي تعمل كأحذية ثلج في الشتاء، ومجاذيف للسباحة لعبور الأنهار، ومجاريف للحفر بحثا عن الطعام. للرنة وتر في قدمها ينزلق فوق العظم مصدرا طرقعة مسموعة. عندما يتحرك القطيع كله تبدو الطرقعات كأصوات الصنجات. إن كان لهذه الطرقعات وظيفة ما فهي غير معروفة بعد. الآن وقد ذابت الثلوج تستطيع ثيران المسك الاستمتاع بالنباتات الطازجة الوافرة. يبدو العجل نسخة مصغرة عن والديه، مغطى بمعطفه العازل الخاص. في هذا الطقس المعتدل نسبيا يبدو هذا المعطف غير مناسب. في مكان قريب يمتزج جلد الترمجان جيدا مع البيئة. اختفى الريش الأبيض الثلجي كله، والآن يستطيع الريش البني المرقط إخفاء الترمجان بين الأعشاب والحجارة.
حتى الفراخ الصغيرة لديها تمويه رائع لإخفائها عن المفترسين. تتذوق ثيران المسك أول نباتتها بعد ولادتها بأسبوع، لكنها لن تفطم حتى بلوغ السنة. إلى الجنوب في السهل القطبي تسير الأمور بشكل محموم. بدأت ساعة الذروة للتو. يواجه الآباء القلقون أصعب تحدياتهم حتى الآن. أيام الصيف القليلة المتبقية تعني أن عليهم الرحيل قريبا، والوقت يمضي بسرعة. سيقبل الشتاء بعد 6 أسابيع، وعلى كل فرخ عاجز التحول لبالغ صغير قادر على تحمل الرحلة الطويلة إلى الجنوب. تتغذى الفراخ النامية على الحشرات والعناكب لتكملة غذائها الطبيعي من أوراق النبات والبذور. في هذا السباق الأحيائي البقاء للأقوى فقط. في أنحاء السهل تبحث الأفواه الجائعة عن الطعام. درسة الثلج تواجه تحديا إضافيا، فصغارها محتجزة في عشها وعاجزة تماما، وعلى الكبار تلقيمها الطعام بنفسها. بينما تلتقط فراخ البط والإوز طعامها بنفسها، تظل بحاجة إلى إشراف دائم، ويعمل الأبوان بجهد للحفاظ على صغارهما. أنثى طير القطقاط الأوراسي تتفادى العمل الشاق بالتزاوج مع عدة ذكور، وعندئذ يتولى الآباء المسؤولية الكاملة عن الحضانة وتربية الفراخ. على مدى آلاف السنين كان القطب الشمالي موطنا لسكان أصليين. على مدى القرون القليلة الماضية أقيمت محطات لصيد الحيتان والتنقيب، لكن قلة من الدخلاء استطاعوا تحمل قسوة القطب الشمالي، وما إن هجر البشر البلدة حتى استعادتها الطبيعة، واستقرت النوارس في الغرف سريعا. ثانية تتردد أصداء مجتمع مزدهر في البلدة القطبية الصغيرة، بينما تستأثر الطيور البحرية بموطنها، لكن أحد الطيور لا يستقر أبدا. إنه حامل الرقم القياسي في الهجرة، طائر خطاف البحر. هجرة خطاف البحر هي أطول هجرة يقوم بها حيوان. ترحل من القطب الشمالي إلى القطب الجنوبي وتعود ثانية في سنة. رحلة ذهاب وإياب تمتد 35,000 كيلومتر. هذه الرحلة المدهشة تعني أن خطاف البحر يطارد فصول السنة في رحلة حول الكرة الأرضية. ستقضي الفراخ طوال حياتها في الشمس، مستغلة ساعات النهار الطويلة أفضل استغلال في كلا القطبين. تقطع رحلتها في القطب الشمالي لتتكاثر، ويتعاون الأبوان في رعاية الفراخ وتغذيتها بالروبيان وبراغيث الرمل. تقضي هذه الطيور الرحالة أقل من 3 أشهر هنا قبل بدء المرحلة التالية من رحلتها حول العالم. وفرة الحيوانات الصغيرة الضعيفة تجذب أحد صيادي القطب الشمالي، الثعلب الأحمر. لكن لا داعي لقلق العندليب أزرق الحنجرة، فالثعلب يفكر في شيء دافئ يغطيه الفرو للعشاء، اللاموس. وفي هذا الوقت من السنة يتزاوج اللاموس بغزارة. آلاف من هذه الحيوانات الشبيهة بفئران التجارب تنتشر على السهل.
خلال هذا الوقت تأكل عائلة ثعالب واحدة حوالي 4000 لاموس. لكن الثعلب ليس متطلبا ويأكل كل ما يمكنه إمساكه، وصغار الإوز هذه تبدو مناسبة للحلوى، لذلك يبقى الأبوان متيقظين بينما تتحقق الفراخ كيف يبدو الطعام. في البداية تنقر كل ما تراه، لكنها تتعلم سريعا وتميز ما يؤكل وما يترك. تتغذى الرنة على الحياة النباتية الوافرة وتخزن دهونا تعيلها في الأشهر العجاف القادمة. بعد جولة رعي طويلة تستقر لتمضغ الاشترار وتعالج الطعام بتمهل. تطرح الرنة قرونها الرائعة في الشتاء وتنبت لها قرون جديدة كل ربيع. تنبت للإناث قرون أكثر على خلاف إناث أنواع الغزلان الأخرى. تنبت القرون من نتوءين عظميين على رأس الغزال وتنمو بسرعة هائلة. قرون الوعل ناعمة وطرية ومحمية بوسادة تسمى المخمل. تحتوي على آلاف الأوعية الدموية التي تغذي القرون النامية بالكالسيوم والمعادن الأخرى. تصل القرون إلى حجمها الكامل بعد حوالي 3 أشهر، وفي كل عام يفوز صاحب أكبر قرنين بمركز الذكر المسيطر. يتناقص الصيف القطبي ويذوي، وتبدأ سحب الثلوج بالتجمع. في مدينة الطيور البحرية تستعد آلاف فراخ الجلموت لأهم حدث في حياتها. حان الوقت لمغادرة الأعشاش على الجرف الجبلية، وستكمل الفراخ نموها في البحر، لكنها لا تستطيع الطيران بعد. لذلك عندما تنطلق من العشب تهبط من المرتفعات العالية مباشرة إلى المياه المتلاطمة في الأسفل. لن تنجح كلها، وسيحرص الثعلب القطبي على هذا، لأن لديه مسؤولية نحو جرائه التي تنتظر بتلهف. تعيش الثعالب القطبية في أوكار محفورة في الأرض. هنا يربي الآباء جراءهم بمساعدة إناث من مجموعة جراء سابقة. قد يصل عمر وكر الثعلب القطبي إلى 300 سنة، وفيه أكثر من 100 مدخل. ذكور الثعالب القطبية من بين أشد الآباء عناية بصغارها في عائلة الكلاب، وقد تصل مجموعة الجراء الوليدة من 6 إلى 16 جروا. وجبة اليوم من الجلموت الطري تعتبر تغييرا مرضيا عن اللاموس. تفقد الثعالب القطبية أدنى قدر من الحرارة،
فلها أذنان صغيرتان وقوائم قصيرة وذيول قصيرة سميكة، ويغطي الفراء السميك أخمص أقدامها لتستطيع التحرك على الثلوج والجليد. قرب نهاية الصيف تستعد ثيران المسك لفترة التزاوج. يتدفق هرمون التستوستيرون بكثرة في الذكور لدرجة أنها مستعدة لمناطحة أي شيء، حتى صخور جلمود يستحق الضرب. قوة العضلات تعمل أيضا في صالح مجموعة من المستحمين تحت الشمس في الجنوب. على شاطئ كامتشاتكا حيث تخرج ذكور الفظ من الماء يمتلئ الشاطئ بالأنياب الفتاكة. هذا تجمع لأصحاب الأوزان الثقيلة. يصل طول الذكر إلى 3 أمتار ونصف المتر، وقد يزن أكثر من طن. أثناء وجوده في المياه الباردة ينسحب دم الفظ من جلده لحفظ الحرارة، مما يعطيه شكلا شاحبا كالأشباح. وعندما يعود للشاطئ يتدفق الدم الحار إلى السطح ويعود لون الفظ سريعا. يستطيع الفظ ملء رقع الجلد حول عنقه بالهواء، فإن أراد أن يطفو على الماء ينفخ هذه الجراب بالهواء كأنها عوامة. تنمو أنياب الفظ الحادة إلى أكثر من 70 سنتيمترا. خنجران مشهران على الدوام. نابا الفظ يحددان مكانته، وهما يشيران إلى مكانته في الخطيئة، لكنهما ليس للتباهي فقط. أثناء المعارك لفرض السيطرة تتقارع الذكور بشراسة بأنيابها، وقد يدفع الخاسر ثمنا بالغا ويصاب بجروح عميقة وتتحطم أنيابه. الجلد المجعد الذي يبلغ سمكه 4 سنتيمترات يمنحها قدرا من الحماية ضد الهجوم، لكن أحيانا هذا ببساطة لا يكفي. هذا الذكر لن يكون مسؤولا عن مجموعة من الإناث أبدا. لحيوانات الفظ طبقة دهنية أكبر من الأجناس الأخرى الشبيهة بها. 400 كيلوغرام من الدهن يصل سمكه إلى 15 سنتيمترا، لهذا تبدو أكبر كثيرا من الفقمات الأخرى. يمكن اعتبار الفظ كتلة دهنية ضخمة. بحلول أغسطس يشارف صيف القطب الشمالي على النهاية. تتجمع طيور جلم الماء وتستعد للرحيل. ينحسر النهار ويهبط الظلام، فيما تغطس الشمس أخيرا وراء الأفق. قريبا ستغرق بعض أجزاء القطب الشمالي في ظلمة دائمة. تتجمع طيور الغاق عند الصخور المحاطة بزبد البحر، وعادت الثعالب القطبية بيضاء من جديد. تشهد نوارس الرنكة تساقط الثلوج الأول برفقة البط طويل الذيل، فيما يلتقط الطيطوي الأحمر فتات الطعام من كتل الثلج العائمة.
مع دخول الشتاء تبدأ لحظة الحقيقة بالنسبة إلى ثيران المسك، ليبدأ النزاع. يجب أن تصمد جمجمة الثور أمام تصادم قوته 40 كيلومترا في الساعة، وللحيلولة دون تحطمها زود بخوذة داخلية مضادة للصدمات. في مقدمة الرأس ينمو العظم لامتصاص قوة التصادم بالرؤوس. لكن جماجمها القوية ليست مضمونة، ففي كل عام يموت ذكر من كل 10 ذكور. يبحث الثعلب عن صديق مميز. لقد استبدل فراءه الصيفي البني بمعطف شتوي أبيض، وهذا تنكر ممتاز فيما ينتقل فوق الأراضي الثلجية. تقضي قوارض اللامس الشتاء مختبئة في أنفاق تحت الثلج، لذلك على الثعلب تغيير غذائه. لقد حان الوقت لتجديد معرفة قديمة. يسافر الثعلب بعيدا بحثا عن تذكرة وجباته الشتوية. الدب القطبي سيد الثلوج. يتعقب الثعلب الدب القطبي ويتغذى على بقايا الطرائد التي يصطادها. الثعلب والدب شراكة متناغمة بين أسطورتين من أساطير القطب الشمالي. يحدث توازن الطبيعة هنا على مستوى أضخم. تؤدي الجبال القطبية دورا حيويا، إنها ميزان حرارة الأرض. منذ بداية تشكل الغلاف الجوي للأرض نظم القطبان المتجمدان المناخ بطريقتين. أولا تعمل كمكعبات ثلج عملاقة تخزن معظم مياه الأرض العذبة. ثانيا تحمي الجبال القطبية الأرض من الشمس الحارقة. تمتص طبقة من غاز الأوزون معظم أشعة الشمس فوق البنفسجية الخطيرة، وترتد معظم الأشعة التي تعبر الغطاء الثلجي المتوهج. وبهذا تحمي الجبال الثلجية الكوكب وتحفظ اتزان درجة حرارة الأرض. تلعب دورا رئيسيا في النظام البيئي المتوازن الحساس للأرض. لكن التجارب التي تجرى في مراكز البحوث في القطب الشمالي تكشف حقائق مثيرة للاهتمام. يعتقد الآن أن الظروف المناخية في القطب الشمالي تتغير، لكن ما زال السبب وراء تغير درجات الحرارة وأثرها على البيئة غير واضح. لكن الأمر الواضح هو أن درجة حرارة القطب الشمالي ترتفع. يعتقد بعض العلماء أن الارتفاع المستمر في درجات الحرارة قد يكون له عواقب وخيمة على كوكبنا. قد تكون الأنشطة البشرية وراء هذه التغييرات، فبإطلاق غازات ضارة إلى الغلاف الجوي ساهمنا في تآكل طبقة الأوزون. يجادل البعض أنه نتيجة لهذا تتقلص جبال الجليد بمعدل خطير. حتى الآن نجت أكبر برية غير مفسدة على الأرض من القوى المدمرة للبشر، ويتحمل سكانها الجبارون أقصى الظروف على وجه الأرض. لكن ما لم نحمي أراضيها الثلجية يعتقد معظم الخبراء أنها ستموت وتنقرض. الشتاء على الأبواب. عندما يتجمد البحر مرة أخرى ستنطلق هذه الدببة الصغيرة إلى البحر المتجمد لتتغذى على فقمات الثلوج. حتى ذلك الوقت تجوب الشاطئ بحثا عن فضلات الطعام.
كما تلعب مع بعضها أيضا. لكن كم جيل من الدببة القطبية سيستطيع اللهو هكذا؟ يواجه القطب الشمالي مستقبلا خطيرا. إذا اخترنا أن نتصرف الآن نستطيع إن أردنا إنقاذ القطب الشمالي وحيواناته. أساطير العالم الجليدي، الأمر يعود لنا.